بقى معايا، غادي نسهل عليك الموضوع حيت عارفك واقف على شي طوموبيل المانية تكون نقية وبثمن مزيان. BM Série 3 موديل 2019، يلاه تمشات غير 119,000 كيلومتر، مازوت، الضريبة غير 1500 درهم. طوموبيل نقية ما شاء الله وال matricule الرباط واحد واو. واللي غادي يعجبك فيها هي انها طوموبيل nouveau modèle، يعني هذا le design هو اللي كيت commercialisa الى يومنا هذا في 2025. اضافه انها جمع لينا بين la nervosité، la puissance و la consommation، انها اقتصادية بزاف. وما نساوش ان au niveau de fiabilité الله يعمر ليها الدار. l'intérieur زوين بزاف ما شاء الله ديال la BM Série 3، surtout بهاد la couleur beige اللي كاينه في les sièges اللي راهم en cuir وباقيين نقيين بزاف ما شاء الله، سواء القدام سواء اللور. la même couleur اللي دايزه عندنا في ال garniture ديال الطابلو، كذلك في ديال البيبان. اضافه لل confort اللي كاين في l'intérieur، هادشي كيعطي جمالية كبيرة زوينة في السياقه وراحة اللي ما تسخاش تنزل منها، سواء وسط المدينة سواء في السفر. الثمن ديال هاد الطوموبيل غير 32 مليون. اللي مهتم او مهتمه، النمرة ديال التليفون، possibilité de reprise كاينه. الا كاينه شي حاجة اللي بيع نقية كذلك مرحبا بكم. الله يجيب لكم الرزق والتيسير وتحياتي لكم.